الفاعل والمفعول الذي لم يسمى فاعله ومبتدأ وخبره واسم كان وأخواتها وخبر إن وأخواتها واسم كان وأخواتها وخبر إن وأخواتها والتابع المرفوع وهو 4 أشياء: النعت والعطف والتوكيد والبدل. وباب الفاعل الفاعل هو الاسم المرفوع المذكور قبله فعله، وهو على قسمين: ظاهر ومضمر. الظاهر نحو قولك قام زيد وقام زيد ويقوم زيد وقام الزيدان ويقوم الزيدان وقام الزيدون ويقوم الزيدون وقامت هند وتقوم هند وقامت الهندان وتقوم الهندان وقامت الهندات وتقوم الهندات وقامت الهنود وتقوم الهنود وقام أخوك ويقوم أخوك وقام غلامي ويقوم غلامي وما أشبه ذلك. أحسنت. نعم. يحفظ مجيد. نعم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام ابن حجر رحمه الله تعالى: باب الفاعل. الفاعل هو الاسم المرفوع المذكور قبله فعله، وهو على قسمين ظاهر ومضمر. والظاهر نحو قولك قام زيد ويقوم زيد وقام الزيدان ويقوم الزيدان وقام الزيدون ويقوم الزيدون وقام الرجال ويقوم الرجال ويقوم الرجال وقامت هند وتقوم هند وقامت الهندان وتقوم الهندان وقامت الهندات وتقوم الهندات وقام الهنود ويقوم وقامت الهندات قام الهنود وقامت الهنود والأول تقوم الهنود بس. نعم. ويقوم الهنود. أي جيد. وقامت الهنود وتقوم الهنود وقام أخوك. نعم. وقامت الهنود وتقوم الهنود وقام أخوك ويقوم أخوك وقام غلامي ويقوم غلامي. سمع الموضوع؟ لا يكفي. نعم يكفي. خلوا الدرس القادم يحفظ. تفضل. يا شيخ السلام عليكم. شوفوا بعض النسخ قال السنية لا جرمية. لا مقدمة لا الذي يعرف بالحروف 4 أنواع: التثنية وجمع المذكر السالم والأسماء 5 والأفعال 5. فأما التثنية فترفع بالألف وتخفض وتنصب وتخفض بالياء. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو ويخفض وينصب بالياء. وأما الأسماء 5 فترفع بالواو وتنصب بالألف وتخفض بالياء. وأما الأفعال 5 فترفع بالنون وتجزم وتنصب وتجزم بحذفها. نعم. تفضل اقرأ. عندي شيخ هنا نسخ على قسمين، المفروض ظاهر ومضمر. عندي ظاهر ومضمر تنوين الضم. ايش؟ عندي تنوين الضم. اي ما في مشكلة. يعني يصير خبر، يصير مبتدا مؤخر. نعم. يعني على البدلية أو على قطع من البدلية إلى نعم. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية بشرح مقدمة الأجرمية، قال: للنصب 5 علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. وأقول يمكنك أن تحكم على الكلمة بأنها منصوبة إذا وجدت في آخرها علامة من 5 علامات: واحدة منها أصلية وهي الفتحة، و4 فروع عنها وهي الألف والكسرة والياء وحذف النون. صفحة كم؟ 35 يا شيخ. نعم. نعم.
يكمل الشيخ نعم الفتحة يعني؟ نعم إيه. الفتحة وموادئها. قال: وأما الفتحة فتكون علامة للنصب في 3 مواضع: في الاسم المفرد وجمع التقصير والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. وأقول تكون الفتحة علامة على أن الكلمة منصوبة في 3 مواضع: الموضع الأول اسم المفرد، والموضع الثاني جمع التقصير، والموضع الثالث الفعل المضارع الذي سبقها الناصب ولم يتصل بآخره شيء: ألف اثنين ولا واو جماعة ولا ياء مخاطبة ولا نون توكيد ولا نون نسوة. أما الاسم المفرد فقد سبق تعريفه، والفتحة تكون ظاهرة على آخره في نحو لقيت عليا ونحو قابلت هندا. فعليا وهندا اسمان مفردان وهما منصوبان لأنهما مفعولان، علامة نصبهما الفتحة الظاهرة، والأول مذكر والثاني مؤنث، وتكون الفتحة مقدرة نحو لقيت الفتى ونحو حدثت ليلى. والفتى والليلى اسمان مفردان منصوبان لكون كل منهما وقع مفعولان به، علامة نصبهما فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التأذر، والأول مذكر والثاني مؤنث. وأما جمع التقصير فقد سبق تعريفه أيضا، والفتحة قد تكون ظاهرة على آخره نحو صاحبت الرجال، نحو رأيت الهنود. فالرجال والهنود جمع تقصير منصوبان لكونهما مفعولين، علامة نصبهما الفتحة الظاهرة، والأول مذكر والثاني مؤنث. وقد تكون الفتحة مقدرة نحو قوله تعالى: وترى الناس سكارى، ونحو قوله تعالى: وأنكحوا الأيام. فالسكارى والأيام جمع تقصير منصوبان، جمع تقصير منصوبان لكونهما مفعولين، وعلامة نصبهما فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التأذر. وأما الفعل المضارع المذكور نحو قوله تعالى: لن نبرح عليه عاكفين، فنبرح فعل مضارع منصوب بلن، علامة نصبه الفتحة الظاهرة. وقد تكون الفتحة مقدرة نحو يسرني أن تسعى إلى المجد، فتسعى فعل مضارع منصوب بأن، وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التأذر. فإن اتصل بآخر الفعل المضارع ألف اثنين نحو لن يضربا، أو واو جماعة نحو لن تضربوا، أو ياء مخاطبة نحو لن تضربي، لم يكن نصبه بالفتحة، فكل من تضربا وتضربوا وتضربي منصوب بلن، علامة نصبه حذف النون، والألف أو الواو أو الياء فاعل مبني على السكون في محل رفع، وستعرف توضيح ذلك فيما يأتي. وأن اتصل بآخره نون توكيد ثقيلة نحو والله لن تذهبن، أو خفيفة والله لن تذهبن، فهو مبني على الفتح في محل النصب. وإن اتصل بآخره نون النسوة نحو لن تدركنا المجد إلا بالعفاف، فهو حينئذ مبني على السكون في محل النصب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله: وللنصب على 5 علامات: الفتحة والألف والكسرة والياء وحذف النون. فأما الفتحة فتكون علامة للنصب في 3 مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. أما ذكر المرفوعات لما ذكر علامة الرفع
هنا ذكر علامة النصب، الرفع أولا ثم النصب ثم الخفض، فبين أن للنصب خمس علامات، أن للنصب 5 علامات. هذه العلامات علامة أصلية وعلامات فرعية. فالعلامة الأصلية في النصب ما هي؟ الفتحة هي العلامة الأصلية، وينوب عنها الألف والكسرة والياء وحذف النون. 4 فرعية، 1 أصلية و4 فرعية. فالألف والكسرة والياء وحذف النون هذه كلها فرعية تنوب عن الفتحة في مواضع. وبدأ في بيان متى تكون الفتحة علامة للنصب، فقال: فأما الفتحة فتكون علامة للنصب في 3 مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. الاسم المفرد كم تقول رجل، رأيت الرجل، أو رأيت محمدا، أو رأيت زيدا. هذا اسم مفرد منصوب وعلامة نصبه الفتحة ظاهرة على آخره. تقول رأيت محمدا بفتحة ظاهرة على آخره لأنه مفرد، فالمفرد ينصب بالفتحة. وكذلك مما ينصب بالفتحة جمع التكسير. جمع التكسير كما سبق معنا هو كل جمع ما دل على 2، ما دل على أكثر من 2 أو 2 مع تغير في صورة مفرده، فهذا هو جمع التكسير، وهو جمع هو أكثر الجموع. وكذلك جمع التكسير إذا وقع عليه النصب فإنه يكون منصوبا بالفتحة الظاهرة على آخره، فتقول أكرمت الرجال. الرجال جمع تكسير، يعني جمع رجل مع التغير في الصورة المفرد، فيكون منصوبا بالفتحة الظاهرة على آخره، أكرمت الرجال. وكذلك مما ينصب بالفتحة الظاهرة على آخره الفعل المضارع. الفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء، فإذا جاء الفعل المضارع منصوب لن يقوم زيد، فلن هنا ناصب الفعل المضارع، والفعل المضارع يقوم منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره لأنه دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. والاسم المفرد وكذلك جمع التكسير قد تكون الفتحة الظاهرة على آخره تكون يعني يكون منصوب بالفتحة الظاهرة على آخره، مثل قولك في المفرد رأيت محمدا فظهرت الفتحة الظاهرة على آخره، أو يكون منصوب بفتحة مقدرة تكون مقدرة على آخره، مثل قولك
لقيت الفتى أو أكرمت موسى، فإن الفتى موسى منصوب بفتحة مقدرة على آخره منع من ظهورها تعذر. وكذلك تقول مثلا أكرمت ليلى، فليلى منصوبة اسم مفرد منصوب وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على آخره ما ظهرت هنا، فإما أن يكون التعذر الثقل لا يكون في النصب لأنه خفيف ليس يظهر، فمثلا تقول أكرمت القاضية، فالقاضية منصوب اسم مفرد منصوب وعلامة نصبه فتحة الظاهرة على آخره لأنها ظهرت لأن القاضية نعم. وكذلك جمع التكسير مثله، إما أن تكون الفتحة ظاهرة على آخره أو مقدرة، مثل قول الله عز وجل ترى الناس سكارى وأنكحوا الأيام، هذه كلها مقدرة، فتحة مقدرة على آخره في منع من ظهورها التعذر. سكارى جمع ايش؟ سكران. وأيام جمع أيم، هذه كلها جموع تكسير، فلم تظهر الفتحة على ظاهره على آخره منع من ظهورها التعذر. والفعل المضارع الذي ينصب بالفتحة الظاهرة على آخره هو الذي سبق بحرف نصب، مثل قول الله عز وجل لن نبرح عليه عاكفين، فنبرح فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره لأنه سبق بلن، ولن من النواصب التي تنصب الفعل المضارع. وقد يكون الفعل المضارع هنا منصوب بفتحة مقدرة على آخره يمنع من ظهورها التعذر، مثل قولك يسرني أن تسعى إلى المجد، فتسعى فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة المقدرة على آخره منع من ظهورها التعذر. وإذا اتصل بالفعل المضارع ألف اثنين أو واو جماعة أو ياء مخاطبة فيكون نصبه بالفتحة لا بحذف النون، لا يكون نصبه بالفتحة، مثل يعني قولك لن يضرب أو لن تضربوا أو لن تضربي، هذه كلها منصوبة بلن، فأفعال مضارعة منصوبة بلن وعلامة نصبها حذف النون لأنها من أفعال الخمسة. أي نعم. وإذا اتصل بالفعل المضارع نون توكيد ثقيلة أو خفيفة فإنه يكون مبنيا على الفتح. والله لن تذهبن، أين آخر الفعل؟ الباء. والله لن تذهبن أو والله لن تذهبن، الفعل المضارع آخره الباء فبنيت على الفتح لاتصال نون التوكيد بالفعل. وإذا اتصل بآخره أيضا نون نسوة فإنه يبنى أيضا على السكون. فعل المضارع يبنى على الفتح عند اتصاله
عند اتصاله بنون التوكيد، ويبنى على السكون عند اتصاله بنون النسوة. لن تدركن المجد إلا بالعفاف. لن تدركنا، نعم، لن تدركنا المجد إلا بالعفاف. تدركنا فعل مضارع، الكاف هنا هي آخر الفعل، وبنيت على السكون لاتصال الفعل المضارع بنون النسوة. لن تدركنا المجد إلا بالعفاف. وهذا يعني هنا ذكر فقط المنصوب بالفتحة، المنصوب بالفتحة التي هي العلامة الأصلية للنصب، ثم بعد ذلك يذكر العلامات الفرعية، يقول وأما الألف فتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة، رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. نعم، في سؤال؟ واضح؟ نعم. نعم، تطبيق. نقرأ. يا عبد العزيز، وين وديت الكتاب؟ موجود بس نسيت. حتى هذا نسيته بس دقيت عليه. خليك أخبرنا بواحد، لا تخبرنا باثنين. نعم، اقرأ. صفحة كم؟ صفحة 12. نعم، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وجعلت أم إسماعيل ترضع إسماعيل وتشرب من ذلك الماء حتى إذا نفذ ما في السقاء عطشت وعطش ابنها، وجعلت تنظر إليه يتلبط، فانطلقت كراهية أن تنظر إليه فوجدت الصفا أقرب جبل في الأرض يليها، فقامت عليه، ثم استقبلت الوادي تنظر هل ترى أحدا، فلم ترى أحدا، فهبطت من الصفا حتى إذا بلغت بطن الوادي رفعت درعها، ثم سعت سعي الإنسان المجهود حتى جاوزت الوادي، ثم أتت المروة فقامت عليها ونظرت هل ترى أحدا، فلم ترى أحدا، فعلت ذلك 7 مرات. قال النبي صلى الله عليه وسلم: فلذلك سعى الناس بينهما. فلما أشرفت على المروة سمعت صوتا فقالت: صهن، فإذا هي بالملك عند موضع زمزم، فبحث بعقبه أو بجناحه حتى ظهر الماء، فجعلت تحوضه وتقول بيدها هكذا، وجعلت تغرف من الماء في سقائها وهو يفور بعدما تغرف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يرحم الله أم إسماعيل لو تركت زمزم يرحم الله أم إسماعيل لو تركت زمزم لو لم تغرف من الماء لكانت زمزم عينا معينا. معينا يعني جارية. العين إما أن تكون معينة أو تكون غير معين. المعين هو الجاري. نعم. فشربت حسبك إلى هنا. في الحديث يرحم الله أم إسماعيل لو تركت زمزم، وكان هنا ما حط يعني بدون تنوين، حطها ممنوع من الصرف. تركت زمزما يعني لو كانت ممنوعة من الصرف، لو كانت مصروفة لو تركت زمزما. إيه ولا مشهور أن يكون زمزم ممنوع من الصرف. هي جملة معترضة يعني عليها سكون بآخرها. أيا لو تركت زمزم. لا المعترضة هي معترضة لو لم تغرف من الماء، هي المعترضة. إيه لو كانت زمزم، لو تركت زمزم لكانت عينا معينة، أو لكانت زمزم عينا معينة. المعترضة هنا لو لم تغرف. بس عبد العزيز يقول إن
كتابة زمزم تدل على أنها ممنوعة من الصرف، لأن لو كانت مصروفة لكانت منونة ويكون فيها ألف بعد الميم للإطلاق، زمزمان كذا. طيب في شيء أنت كلفت ببحثه إيه. بعد إيه. نسيته؟ ها؟ لا موجود. أشوى. تفضل. أجل هذه الثانية تغفر لك الماضي إن شاء الله. وشو؟ ذكرنا به. اللي هي أظن مسألتين. أذكر نفاذ ونفاذ ولا لا؟ هي نفاذ ونفذ ونفذ. ايه هي مرت علينا الآن. إيه قبل شوي. إيه. وزمزم. زمزم. لقيت أكثر من لقيت أول قول اللي هو اللي يقولون إنها اللي قاله ياسر. إيه للعالمية. العالمية هي العالمية والعجمة. لا والتأنيث. إيه. والقول الثاني الوحيد اللي لقيته إنها شو اسمه للعجمة. للعجمة. إيه العجمة. لقيت نص يعني. إيه. يقول اقرأ. اقرأ. إيه. وزمزم كلمة مصرية صميمة. اشتقت من الكلمة القديمة زمن. زمة. زمة. أيوة. بمعنى يضم أو يتحد أو يتجمع. زمة فصيحة عربية فصيحة. زمة. زمة. لها صرف. حتى يقول إيه وش؟ تصرف يعني مكتوبة. زم يزم. زمزم فعل. زمزم فعل. يعني هي زمزم بمعنى رفعت التراب حتى يتجمع الماء. رفعت التراب. يزمزم موجود بالشعر. يزم. مضارع تعتبر فعل مضارع. زمزم يزمزم. الشيخ كون إيه إحنا الآن إذا ثبت أنها عربية يعني إما أن تكون للعجمة أو للتأنيث أو إيش في شيء ثاني؟ هذا اللي لقيته. إيه أكثر ما قيل أنها للتأنيث، أنها مؤنثة. طيب هل الماء مؤنث؟ طيب الماء ما هو مؤنث، الماء مذكر. طيب هل البئر مؤنثة؟ مؤنثة. وبئر معطلة وقصر مشروع. طيب هل لما يقال زمزم تنسب إلى البئر ولا تنسب إلى الماء؟ تنسب إلى الماء. البئر وين؟ يعني ماء زمزم تقول. إما تقول ماء زمزم كما ماء زمزم الماء، أو تقول زمزم ولا لا بدون ما تذكر الماء. لكن هل تقول لما تقول ماء بئر زمزم أحد يقول بئر زمزم؟ شوف ممكن في التقدير يكون شربت مثل لو ما هو عند يقول شربت من ماء بئر زمزم. لا وين حتى أنت ما تشرب من ماء بئر زمزم. فالقول بأنها مؤنثة كلمة مؤنثة يعني في غراء في بعد شوي. هي مشهور أنها ممنوعة من الصرف. نعم. إيش بعد؟ إيش عندك؟ إيه من حتى في تكون التماثيل المصرية الملكية القديمة كلمة اسمها زمة تاوي. أيوة. اتحاد الأرضين بمعنى هذا. إيه إذا كانت أما الزم بمعنى الجمع فهو من الفصيح. أما إن كان من لأنك تعرف أن هاجر مصرية وجاءت من إيش؟ من مصر وليست عربية. فإذا هل هذه الكلمة كما يقول إنها إيش؟ إنها كانت مصرية فهذه أعجمية يعني تصير أعجمية. لكن زمزم الزم الجمع يعني أنت رجعت القاموس؟ إيه زم نفس المعنى. إيه رجعت القاموس.
بس ما صوت، بس أذكر يقول زم يزم. إيه يدك رجعت، هو يهم مهم جدا، هو يذكر بعد هذا. إيه في شيخ احتمال ثالث. أيوة. إن هو الشيخ أول من تكلم بالعربية إسماعيل. أيوة. اللي هي العربية إيه. لغة قريش ولغة. إيه. فما يحتمل يا شيخ إنه مثلا أخذ الكلمة هذه مثلا. إيه بس هو متى هذا؟ قبل ما تجي شو اسمه جرهم، يعني الكلمة ذي قيلت يعني ما أصلها زمزم، ما أصل زمزم. يعني الذين قالوا إنها كانت هي تقول زمزم، تجمع لو تقول زمزم، فهل هذه الزمزمة لغة عربية؟ وهل لها معنى في لغة في اللغات الأخرى اللي هي لغة هاجر؟ هذا السؤال. لما ترجع للقاموس حتى الزمزمة يقال أنها عند العاجم، يقال فلان زمزم أو زمزمة. الزمزمة لو رجعت القاموس الزمزمة يعني كلمات يقولها العاجم، الزمزمة. تلقيت الشيخ زمة هذه مو بس عند المصريين، حتى عند النوبة النوبيين. إيه. بنفس المعنى، نفس معنى الاتحاد. الاتحاد. الاتحاد بالضبط. فإذا كان الكلمة هذه أعجمية خلاص، وإذا كانت عربية من الزم والجمع فالعجمة أظهر من التأنيث. العجمة منعها للعلمية والعجمة أظهر من منعها للعلمية والتأنيث، لأن التأنيث الماء هنا ماء زمزم، ما هو بئر زمزم. يعني الذين قالوا إنها ممنوعة للعلمية والتأنيث كما قال أبو عمار، التأنيث لما من أين أتى؟ من إيش؟ من جنب بئر. هل البئر ظاهرة في ماء زمزم؟ هل تقول مثلا شربت من بئر ماء زمزم؟ ما يذكر البئر أبدا. الماء خرج من البئر أكيد، لكنه هل البئر له علاقة بالزمزم؟ لا، ما له علاقة. الزمزم يقال ماء زمزم، نعم، يقال زمزم، نعم، لكن ما يقال شربت من بئر ماء زمزم. ما في أحد ينزل البئر يشرب. فالعلمية والتأنيث بعيدة. أما العجمة فهي قريبة إذا كانت أعجمية كما تقول، وأن هذه الكلمة يعني من لغة هاجر عليه السلام، يعني هي قالت الكلمة هذه من لغتها، فانتهينا. ممتاز. إذن للعلمية والعجمة، وتكون ممنوعة من الصرف للعلمية والعجمة. لكن الإشكال أنه زمزم الجمع أيضا في اللغة في الفصيح قال زم بمعنى جمع. أول من انتقل لسانه بالعربية إسماعيل، ليش؟ أيه. طيب يا شيخ جرهم مثلا كان قبل إسماعيل، مع كذا كانوا يتكلمون بلغة عربية لكن غير اللغة العربية اللي يتكلم بها إسماعيل، يعني لغة عربية قديمة. أيوة. اللغة الحميرية أيوة. فمو احتمال يا شيخ مثلا إسماعيل لما تكلم يعني ما فتق الله لسانه بالعربية، كان من ضمن الكلمات مثلا اللي يتكلم بها معنى الزم مثلا. هذه الكلمة يعني قبل نطق إسماعيل موجودة. لا يعني احنا من ناحية من الذي قال زمزم؟ هاجر. وإسماعيل رضيع، ما له علاقة بإسماعيل نهائيا. أو حتى بعدين ما ولا بعدين ولا قبلين. بالحديث هم نقول لو لم تغرف من الماء لكانت زمزم عينا معينا، وهي لم تكن عينا. إذا لم تكن عينا ماذا كانت؟ بئرا. هي لما جبريل
يعني ضرب الأرض بجناحه خرج الماء. فخروج الماء وش بيصير؟ إذا خرج الماء عين. لا يسيل. إذا خرج الماء يسيل يجري إذا جرى الماء فاسمه عين. معين. إذا ما جرى إذا جرى الماء صار معين. إذا جرى الماء أبو إبراهيم صار معين، وإذا لم يجري صارت عين. ولذا قيل عينا معينا، لو لم تغرف من الماء لكانت زمزم عينا معينا. معين الجاري، والعين التي فيها ماء ولكنه لا يجري. فهاجر عليه السلام جمعت التراب على هذا الماء وحجرته حتى ايش؟ لا يجري. لو تركته يجري لصار نهر، صار نهر يجري. الأنهار منين تخرج؟ من العيون، فجرنا فيها من العيون، فتخرج الأنهار من العيون. لكن هاجر عليه السلام جمعت التراب على الماء حتى وقف، فصار عندها ماء تأخذ منه. ولكن هل هو يجري؟ لا يجري. وهذا كلام قول الرسول صلى الله عليه وسلم: لو لم تغرب من الماء لكانت زمزم عينا معينا. ولا جرى نهر في مكة اسمه نهر زمزم، لكن الله عز وجل أراد أن يكون هكذا، ولله في ذلك حكمة. فهيأ هاجر يعني لهذا العمل، يعني وهو أن تحجره فلا يجري. والآن الماء في زمزم مستخرج من الأرض، يعني هل يخرج بذاته ولا يستخرج؟ أي في بئر. كانوا أول يأخذونه بالدلاء. الآن فيها مضخات تسحب، لكن هذا الماء سبحان الله يتدفق ولا ينقص. وأنا رأيته، نزلت مرة وفي كان واحد من اللي ورانا كيف يستخرج. وقال هذا الرجل اللي مسؤول عن زمزم قال إنه سبحان الله يعني في علامات عندهم موضوعة في البئر، تنظر إلى الماء قريب ما هو بعيد، شوفوا يلمع في البئر. يقول في شدة عندنا طاقة قصوى في السحب وطاقة أقل من ذلك. يقول نحن نصل الطاقة القصوى في السحب في المواسم، في رمضان وفي الحج، المضخات في حالتها القصوى. يقول ينزل أمتار قليلة، مترين أو كذا فقط في حال السحب القوي الطاقة القصوى. وإذا لم يكن بالطاقة القصوى فإن الماء يكون مرتفع إلى الحد هذا، يرينا في علامات. فالمقصود أن ماء زمزم لا يجري من ذاك الوقت، لم يخرج على الأرض فيسيع عليها. وهو المقصود من قول النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم تغرف من الماء لكانت زمزم عينا معينا، يعني لو لم تجمع الماء. وهكذا أراد الله عز وجل، وهو يعني سبحان الله متدفق كثير من ذاك الوقت حتى يومنا هذا. شيخ في العربية معاني ثانية من زمزم. تفضل. وقيل انها سميت زمزم لانها زمت بالتراب لئلا تسيح الماء يمينا وشمالا، ولو تركت لساحت على الارض حتى تملأ كل شيء. ايوه. وقيل سميت زمزم بزمزمة الماء وهي صوت. وقيل سميت بزمزم لكثرتها، يقال ماء زمزم أي كثير. وقيل لاجتماعها وحركتها. ويقال سميت زمزم لأنها مشتقة من الهزمة
والهزمة الغمز بالعقب في الأرض. بالعقب. والهزمة الغمز بالعقب في الأرض. بعضهم سماها هزمة جبريل. هزمة. الهزمة. الهزمة. طيب الهزمة غير زمزم. لا اشتقاق. وش اشتقاق؟ ما أدري ممكن كذا. منين هذا وش اللي انتقل منه؟ هذه موقع لقيته. ما في ما موقع ما يصلح يا عبد العزيز. أنت عندك المعاجم، إما قاموس المحيط ولا لسان العرب ولا اختار الصحاح ولا ما في مشكلة. لكن تقرأ الموقع ما تدري وش لازم المفروض انك رجعت للمعاجم. هذا بس يعني هذا الموقع زايد بس لقيت فيه. أذكر الزمزمة يقول كأني أذكر أنه صوت يصدره العاجم عند الأكل أو كذا. سلام. يصدره العاجم أو الزمزمة. هي مثل الأفعال مثل دمدمة قعقعة. تهل على أصوات زمزمة صوت هو صوت الزمزمة قد تكون صوت الزمزمة كذا. الزمزمة صوت. عندك القاموس، تفتح القاموس المفروض ترجع للقاموس للمعجم، سواء كان قاموس ولا قاموس محيط ولا لسان العرب. المقصود ان زمزم فيها مشكلة، هل هي ممنوعة من الصرف أو مصروفة؟ وإذا كانت ممنوعة من الصرف فما علة منعها؟ هل هو للعلمية والعجمة أو العلمية والتأنيث؟ أما التأنيث فمشكل ما له علاقة، اللي هو البئر ما. أما العجمة فقريب. العجمة أقرب أن تكون ممنوعة من الصرف للعجمة، للعلمية والعجمة أقرب من العلمية والتأنيث. واضح أن هذه يا شيخ حتى حقت البئر واضح أنها يعني جت بلفة يعني. فيها تكلف. وين بئر؟ الناس لا يذكرون بئر أبدا. شربتوا ماء زمزم، شربتوا زمزم، ذهبتوا يعني حتى الذهاب إلى زمزم ما تذهب. الآن ما يوجد. كان أول الناس ينزلون إلى البئر، ينزلون. ما أدري تذكرون الكلام هذا ولا؟ طب الحديث ذكر الشيخ لما شرب القلب نزل الرجل بكفه في الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم في زمزم. لا ما أقل زمزم يعني أقول البئر. لكن كان أول فيه نزول من صحن المطاف في الدرج ننزل إلى زمزم. تذكروا يا إبراهيم؟ ننزل، ثم إذا نزلنا فيه صنابير كثيرة الناس يشربون منها ويغتسلون بعضهم. لا البئر من خلفها. هي جاية على شكل قوس والبئر من خلفها، يعني في بئر تشوف مواسير وكذا. الآن ألغيت لأنها حتى ما يصير زحام في المطاف. كانت أول تسوي زحمة فألغيت، ولا ما احتاج الناس ينزلون أبدا. صارت المياه ماء زمزم موجودة في هذه الأجياك الترامس هذه. في الباب يا شيخ أظن سمعت من المعلومة الآن اللي هي فتح الباب الكعبة مكان متكرر كل اثنين وخميس أظن. لا ما أذكر. لا كلامه قديم جدا قديم. يمكن 100 سنة. يمكن ما بعدها. لا هذا نتكلم عن ما هم 100 سنة. زمزم ذا قريب، بس كان يعني كان فيه نزول والناس يشربون من يعني بعد الطواف إذا طافوا ينزلون فيشربون من الماء، يعني كأنه يعني تنظر إلى البئر قريبة ما هي بعيدة. الآن حاطين هم أظن علامة في المطاف، في صحن المطاف، أنه مكتوب بئر زمزم. يعني
زي مكتوب على ها مكان البئر. مكان البئر، وعلى حديقة على دائرة كذا يبين مكان البئر، إن هذا مكان البئر، تحته البئر. فالمقصود إن منع زمزم الصرف للتأنيث بناء على أنها بئر بعيد، لكن أن تكون أعجمية، كلمة أعجمية، فهذا يمكن أكون أقرب. فإن لم تكن أعجمية وكانت عربية فما فيه إلا أن تكون مصروفة، تكون مصروفة. هذا يحتاج يعني بحث، يعني بحث دقيق يا عبد العزيز، تبحث أكثر من ذلك. طيب في شيء عندك ثاني مكلف فيه؟ نفيدة ونفيدة، ايه، عشان ما ترجع موقع بعد. لا قاموس. ايه اشوف. نفذ. لا ما يصلح يعني طالب العلم يرجع للمواقع هذه، المواقع هذه غير مأمونة وغير موثوقة، لأن يكتب فيها من الذي كتب الكلام. لما تتكلم كلام من قال هذا، لكن لما تقول مثلا قال فيروزبادي في القاموس محيط، أو قال ابن منظور في لسان العرب، هذا موثوق. واضح لك؟ فالبحث إذا بغيت تبحث ابحث في الكتب، ما تبحث في المواقع. هذا اللي يضيع الناس، جوجل هذا. يعني هو مفيد ونافع ما في كلام، لكن هل هو موثوق؟ ما موثوق، يعني لأنه هو محرك بحث يعطيك كل شيء. فقد تدخل بعد على مواقع يعني طوائف أو أهل البدع وكذا، ما تدرك. فالإنسان إذا يبحث ما يبحث في جوجل، بل يبحث في الكتب. فإذا رجعت مثلا إلى المعاجم، ارجع إلى المعاجم في كلمة في مظانها من المعاجم. نعم تفضل. كلمة الأولى نفذ. ايه. سرى وصار معمولا به. ايش؟ سرى وصار معمولا به. هذا النفاذ اللي أظن من النفاذ. ايه. هذا من وين؟ هذا معجم المعاني. ايه طيب. والمعنى الثاني شق وثقب وخلق. ايه طيب. هذا نفذ. نفذ في لسان العرب. جاء في لسان العرب أن نفذ بالدال من غير نقطة، تعني انتهى الشيء وفني وخلص. ويقال نفذ الشيء نفدا ونفادا. قد وردت هذه الكلمة في القرآن الكريم بهذا المعنى في قوله تعالى: له من كذلك إن هذا لرزقنا ما له من إيش؟ من نفاد. بالدال. هذا نفذ. طيب نفذ معنى السراء معنيه. أنت جبت لنا من القاموس من إيش الثاني؟ نفذ نفذ معنيه. لا أنت مرة جبت من قاموس المعاني وجبت من قاموس تبعتنا من لسان العرب نفذ. لسان نفذ. أن نفذ بالذال تعني التخلص من الشيء ومجاوزته. ونفذ الشيء هذا من وين؟ هذا من قال لسان العرب. جيد. نفس مصدر النفاذ. جميل. ونفذ الشيء ينفذ نفاذا. فعندما نقول نفذت من فلان أي تخلصت منه وهربت. ومن ينفذ من مأزق أو خطر يقال له قوله تعالى: يا معشر الجن إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. أيوة. والقصد هنا
إن استطعتم أن تخترقوا أو تخرجوا من السماوات والأرض فاخرجوا. ويقال أيضا للحاكم أنه نافذ، أي أن كلامه وحكمه ماض ومطاع. ويقال لمن يملك سلطة ومالا بأنه رجل ذو نفوذ. ويقال طريق نافذ، أي أنه سالك غير مسدود وينفذ إلى مواضع أخرى. طيب احنا كلفناك ايش؟ النفاذ. هل انت تقرأ علينا؟ ما نستفيد، انا بتبحث. التكليف يا عبد العزيز انك هل نفذ ونفد يمكن ان يعبر باحدهما على الاخر؟ فتقول نفذ الشيء بمعنى انتهى، ونفد بمعنى انتهى. هي نفذ الى معنى مكاني الى معنى معنوي. ناخذ معنوي، يعني نفذ مثلا هلا رصاصه نفذت طلعت من الطرف الثاني، هذا متفق عليه. هذه مكاني. اي بس هل يقال للشيء نفذ الامر يعني؟ لا هل يقال لما ينتهي الشيء نفذ بمعنى انتهى؟ أليس يكتب الآن في المحلات العرض سار حتى نفاذ الكمية، نفاذ، هل صحيحة أو نفاد؟ اتوقع التنتين. ما نريد التوقع يا أبو إبراهيم، نريد الله يحفظك البحث. إيه التوقع كلنا نتوقع. الآن عبد العزيز يبحث الموضوع بس ما بحث، قرأ علينا. نريد منك الله يحفظك يا عبد العزيز أن ما تجيب لنا الكلام هذا كله، تخرج بنتيجة. نافذ ونفذ يعبر بأحدهما عن الآخر. قال مثلا بمنظور في القاموس، قال شو اسمه في لسان العرب، قال الفيروزابادي في القاموس، قال مثلا في مقاييس المقاييس ابن فارس. تبحث لابد تبحث وتنظر في تطلع بنتيجة. هل نفذ؟ هذا سؤالنا احنا. نفذ ونفذ صحيح يعبر بأحدهما على الآخر، فيقال نفذ الشيء بمعنى انتهى ونفذ الشيء بمعنى انتهى. والعبارة الشهيرة عند في المحلات حتى نفاذ الكمية، يكتبون نفاذ ولا لا؟ ما هو بالدال. المكتوب في أغلب الكلمات هذه نفاذ ولا نفاد؟ نفاذ. هل هذه صحيحة؟ يمكن يا شيخ فصيحة بس ما هي منتشرة. يمكن ما نبي هل يعبر بأحدهما عن الآخر ولا لا؟ هذا السؤال واضح. فبحثك ناقص، ما تقرأ علينا. نريد أن تطلع بنتيجة. يعني أنت تقول إنه نفذ لا يعبر بها عن انتهاء، لأنه لا يوجد في القواميس ما يدل على هذا المعنى، وإنما هذه من الكلمات الخاطئة في التعبير بالنفاذ على الانتهاء. أي أو يكون يعبر بأحدهما عن الآخر، فيكون الكلمة يجوز أن تقول حتى نفاذ الكمية أو نفاذ الكمية. واضح. فابحثها، يعني باقي عندك البحث. طيب نقرأ وشوف وين وصلنا عشان بس الوقت. أطبقها يا شيخ. ها صفحة كم؟ أطبق صفحة 9. ها 9 يا شيخ. 9. أطبقها. نعم. وقفنا 7 9. 7 9 يا شيخ. 12. قال اقرأ اللي قبله وبعده. شو اللي بعده؟ ولم تعطي إجابة يا شيخ. ولم تعطي إجابة. سطر 12 يا شيخ من الأول. ولم تأتي إجابة وأطبق الصمت. أطبق الصمت. ولم تأتي إجابة نعم. وأطبق الصمت. نعم. احنا وين؟ أطبقها. أطبقها شيخ. طيب. أطبق من عند يا عبد العزيز. أطبق فعل. كيف عرفت؟ قد أطبق. أي أطبق.
وهو من أي الأفعال؟ فعل ماضي ماضي مبني على الفتح. مبني على الفتح على الظاهر. نعم. الصمت يا نوح، أنت يا نوح اليوم نايم، لم تنم البارح ولا كيف؟ يلا تحرك شوي. الصمت كيف عرفت؟ أحسنت، الألف واللام. والصمت ما إعرابها؟ ما إعراب الصمت؟ أطبق الصمت ما؟ محمد اسمه قال اسم، ما إعرابها؟ إيه مرفوع، لماذا رفع؟ ها؟ طيب الضمة هذه علامة، ما إعرابها؟ أنت قلت كل شيء الإعراب. أطبق إيش؟ صمت. يا نوح صمت. عبد العزيز أطبق الصمت، ما إعراب الصمت؟ إيه أحسنت يا عبد العزيز، فاعل. استحق جائزة عبد العزيز. عبد العزيز ساكت ولكنه منتبه. الصمت، أطبق الصمت. والصمت نقول فاعل مرفوع. ايش؟ لماذا كانت علامته الضمة الظاهرة على آخره؟ فاعل بس، لأنه ايش؟ مفرد، اسم مفرد كما سبق معنا أن الاسم مفرد يرفع بالضمة الظاهرة على آخره. سنت يا أبو إبراهيم. طيب الصمت. والهاتف بعده والهاتف يا أبو عبد المجيد. هاتف اسم ودخول عليه الألف واللام. والهاتف معطوف على الصمت. وأطبق الصمت والهاتف اختفى. فاعل مقدم. ها؟ فاعل مقدم، يعني حط الفاعل قبل الفعل. واختفى الهاتف يعني. نعم. وأطبق الصمت والهاتف. هذه أفصح يا شيخ، يمكن بعض البلاغيين يعني أو بطريقة أدبية يقدم ويؤخر، يكون هذا يعني شيء يضيف للنص. لا ما يلزم. سمعت من التأخير التقديم. يعني لو قال وأطبق الصمت واختفى الهاتف ولم يرد هذا أحسن. طيب ما بمشكل. بعده اختفى يا نوح يا أبو إبراهيم. اختفى فعل ماض مبني على عدم ظهور الفتحة للثقة للتعذر. اختفى فعل ماض. فعل ماضي مبني على الفتح. مبني على الفتح ومنع من ظهور الفتح هنا ايش؟ منع من ظهورها التعذر لختم الكلمة بالألف المقصورة. اختفى. بس شيخنا بناء مبني تقول بعد نعبد ولا تعبد. اختفى. صحيح، لأنه لم تظهر. اختفى مبني على الفتح. الفتح أين هو؟ أين الفتح؟ لم يظهر لوجود الألف المقصورة. نعم. ولم يرد يا محمد. ولم يرد. أيوه لم حرف نصف. لم ما أدري إيش رأيك؟ عطنا إجابة واثقة. ما هو حرف نصب ولا جزم؟ جزم كما قال عبد العزيز. لم حرف النصب لن.
أما لم فجزم. إن الجزم لم من الجوازم 18. نعم كما في كلام عبد المجيد في اللي يحفظ الأجرمية فاحفظ فكل حافظ إمام. دائما ذكرنا بها الشيخ الجزيري. ايش؟ أقول الشيخ الجزيري دائما ذكرنا بها. اي صحيح. ولم يرد. طيب كملها. ماذا تقول؟ لم يرد. طيب وين الجزم؟ ولم يرد. وين الجزم؟ هذا فتحت أنت. علامة الجزم ولم يرد. ولم يردوا. ولم يرد عليه. نفس المعنى. لا شبيه شيء. ايه مش شبيه. الحين احنا عندنا فعل مضارع وعندنا أداة سبق بأداة الجزم لم، والجزم يكون بإيش؟ حذف النص. بالسكون. السكون العلامة الأصلية بحذف إذا جاء مثلا من أفعال 5، لكن هنا إيه طيب وين السكون؟ السكون يا شيخ هي مو الشدة هي مو هي يعني فتحة وسكون اجتمعا وصارت شدة زيادة عليها. نفس الشيخ بعد الكلمات بعض الكلمات اللي يكون فيها مثلا يعني يكون مثل الفكفكة وش تصير؟ أصلها ماذا؟ يرد أصلها؟ أصلها يرد نفسه. لا ها؟ يردد. أحسنت. يردد فجمعت فكانت هي الأصل يردد، ولما تقول يردد يكون خلاص مجزوم بالسكون. لو تقول لم يردد مجزوم بالسكون. ولو كملت الجملة تبقى سكون. ولذلك ومن يغلل ويغلل هنا ظهرت اللامين يغلل. ومن يغل مثلا من يغل ايه ايه فإذا يعني ذكر الحرفان هنا لما جمع الحرفان في حرف مشدد لا بد أن يكون ايش؟ تظهر عليه الفتحة وهو مجزوم، لكن لأن الحرف مضاعف هنا مضاعف واضح. أصلها لم يردد، ولكن هنا جزم لما كان مشددا ظهرت عليه الفتحة ولم يرد. نعم. وفي الغد طيب أصلا عليك الشيخ ماذا نقول في الإعراب كاملا يعني الشيخ؟ ولم يرد مجزوم نقول هكذا مجزوم إيه؟ طيب ثم بعد ذلك وعلامة جزمه السكون، ولكن هنا لما جمع الحرف يردد حرف واحد مشدد ظهرت الفتحة اللي تدل على أن الحرف مضاعف، لأن الحرف هنا لم يرد ولا لا؟ مشدد. فلما جمعت الحرفين صار مشدد، صار ظهرت الفتحة التي هي عبارة عن حرفين يرد. أصلها يردد ولم يردد، لكن لما جمع الحرفان في حرف واحد مشدد فالتشديد لابد أن يكون مفتوحا. كيف؟ ما يمكن تجمع شدة وسكون، ما فيه. واضح لك؟ فهنا الجزم واقع على الفعل، لكنه لأنه حرف مضاعف اللي هو الدال، أصله مضاعف دالين، جمعت في حرف واحد مشدد يدل على حرفين. حرف واحد مشدد يدل على حرفين، اللي هو يرد يدل على يردد، وأمثاله كثير في
نعم. وفي الغد فقد يفصل شو اسمه الحروف مثل يغلل، وقد يجمع، فإذا جمع شدد جاء الحرف مضاعف، وإذا فصل ظهر السكون على الآخر. نعم. عبد المجيد. هكذا الإعراب يا شيخ نقول لم يرد فعل مجزوم باللام. أيوة. إيه. ثم بعد ذلك ما تقول يعني كان تقول مجزوم بالسكون. مجزوم بالسكون. إيه. وفتح لأنه لأنه حرف مضاعف مشدد، لأنه حرف مضاعف. إيه. لا يكون شيخ بما أنه تغيرت حركته الأصلية، إيه. تكون مثلا مبني على الفتح في محل جزم. جزم. أنا قلت يعني هذا قصدي يكون في البداية تعبير بالبناء. لا هو الآن عندك لا يبنى فعل. إيه. الآن عندك الجزم يقع على آخر الكلمة. أين آخر الكلمة؟ الدال الثانية. يردد. لكن جمعت الحرفين في حرف واحد مشدد. الحرف الواحد مشدد ما يمكن يكون الشدة المضاعف لا يمكن يكون مجزوم، لأن الجزم هو انتهاء الصوت وانقطاعه، وهنا يعني الآن لا يمكن يكون مضاعف ومجزوم أبدا. يعني مضاعف حرفين يعني تدل على حرفين ومجزوم. مشدد لم يرد. هل تستطيع أن تقول تجيب شدة وسكون؟ هل تجتمع الشدة يعني الحرف المضاعف مع السكون؟ لا يمكن. فصار الحرفان حرفا واحدا مشددا، والتشديد هنا الفتح. إيه. لكن لو فصلت يردد ظهر السكون على الحرف الأخير. نعم. وفي الغد يا عبد المجيد في شيخنا حرف جر. حرف. والغد غدي اسم مجرور على مجرور الكسره، بس الواو يا شيخ هذا يعني يكون عطف للابتداء ولا يكون يا شيخ نفس الاشكال عند الواو. ايه. واو. اطبق الصوت. كان يا شيخ سنادي ان كل شوي الجمل اللي قبلها واو ولم تأتي إجابة وأطبق الصمت. هذا تعتبر بس والهاتف بس هذه كانت وفي الغد كان شيء منفصل. وفي الغد يعني يكون هل تكون الابتداء هل لو حذفتها ماذا تقول؟ في الغد يراجع عبد المطلب. ايه. هل يستقيم الكلام؟ فإذا إذا استقام الكلام فليست عطفا. الواو ظرف زمان ولا حرف عطف؟ لا إما أن يكون حرف عطف أو استئنافية. واو استئنافية أو حرف عطف. فينظر في الجملة هل هي يعني يمكن أن يستغنى عنها. لأنها يا شيخ في الغد مثلا لو قارن بالجملة اللي قبلها والهاتف اختفى ولم يرد، ولم تأتي إجابة أطبق الصمت بعدين ننزل تحت يقول الهاتف اختفى ولم يرد. ايه. هذه معقول أن هذه عطف والهاتف. ايه. لكن اللي بعدها لو نزلناها يعني ايه. أنا قلت لك لو تقول في الغد تقول ولم تأتي إجابة وأطبق الصمت والهاتف اختفى ولم يرد، في الغد رجع، يصح خلاص. إذن هي استئنافية. يعني استئنافية. اي نعم. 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 وماذا قلت في الغد؟ في الغد قلنا فيه حرف جر. ايه. وغدي اسم مجرور الكسرة الظاهرة على آخره لأنه يعني مفرد. طيب. ورجع يا نوح فعل. رجع فعل ماضي. نعم. عبد المطلب يا محمد.
اسم عبد اسم وهو مضاف، المطلب مضاف إليه وهو فاعل. رجع الذي حصل من الرجوع هو عبد المطلب. إلى مرقده يا عبد العزيز حرف، ومرقده اسم ولا فعل؟ اسم مجرور بالحرف الجر الذي سبق، ومرقد مضاف والهاء مضاف إليه فاعل غائب. مرقده. ونقف على هذا. جزاك الله خير. جزاك الله خير يا شيخ.